مرحبا، كيفكن؟ شو الاخبار؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. معكم امجد، جمال، واحمد. اذا اول مرة بتشوفونا مثل العادة لا تنسوا اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس، حطوا like، خليكن معنا وحطوا like، حطوا لايكات مشان نحب بعضنا اكثر، فجروا لهذا الفيديو. الفكرة هي انه نحن رح نعمل حالنا سكرانين اصلا، يعني هلا هذا انا مبين علي خالص، هذا من غير ما يشرب سكران نظامي. انا لا بدي لا، هذا شاب ادمي، هذا حباب. نحن رح نعمل هلا، رح نخترع شغله نخليها تصدق انه فعلا نحن 100% عم نشرب. المهم حنساوي شيء مثل العرق، انه على اساس نحن عم نشرب مشروب ونستنى فرح. يلا حبايب، نحن رح نجهز العدة، خليكم معنا. wow والله طلع اصلي. wow wow. كاسك يا وطن، كاسك يا وطن. جملو حبايب، مثل ما شفتوا هلا العدة جاهزة، هاي العرقات جاهزين ويلا بينا. بس كانه ما فيهم ريحه عرق. لك حليب بده يكون ريحته. حبايب، مين ياخذ 1000 يورو ويشرب كاسه منهم بس؟ بس بتكون، اذا بتكون ريحتها عن جد بتكون طعمتها مش طيبة. مش يعني هي لنا حليب ولنا مي ولا ما معروف اصلا، يعني هي معلم تشرب من هون وتستفرغ من هون. ليلة غيرك عمري ما اكون، كل عمري بحبها والله مجنون. لا لا حبيبة قلبي بتكون وليش تخون موالي يسهر صمت الليالي. لا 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 لا، خليك خليك مع مفتاح، مع مفتاح. يلا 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 حبايب، اجت. يلا. موالي يسهر صمت الليالي وعلى عالي ما عدا حالي. شو بعدين؟ وين حالي صارت ما إلها حالي، ليش تخون؟ كاسك ابو المجد. حبيب صحتك يا كبير، كنا ستة على النبع. أمجد، شو إذا المحبوب صرنا سبعة. أيوة أيوة، كنا ستة على النبع. إجت محبوب صرنا سبعة. شو عم تسووا؟ أنا بإيدي ما عطيته. إيه، شو عم تسووا؟ أنا ببوسي ما عطيته. قلت له حرام يوم الجمعة، قلت له حرام يوم الجمعة. حالي حالي حال، شو عم تسووا؟ أولتك كاسك كاسك كاسك، آخرتك زبال. هات لهون، هات لهون، هات لهون، هات لهون. شو هاد؟ هذا اللي ناقص. هات لهون، هات لهون. عالم مو طبيعيين، استحوا على حالكم. كاسك يا وطن، صغار كثير لكم. كاس كاسك يا وطن. كنا ستة على النبع. شو عم تسوي؟ شو عم تسوي؟ إجا المحبوب صرنا سبعة. طلب بوسة ما عطيته، طلب بوسة ما عطيته، قلت له حرام يوم الجمعة. شو عم يصير معك؟ قلت له حرام يوم الجمعة. حالي حالي حال. أمجد، شو صار لك؟ شو بدك؟ الصوت من واصل لاخر الحارة يا زلمة، والله العظيم عيب. يعني. ما نكون صغار يعني. واحد ببيته. انا عندي اولاد، انا عندي. يعني. معلش كاسك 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 يا وطن. معلش مرتي مرتي. فوتي. انا عندي بنات. شو فوتي؟ نامي. بالله بالله. ليش؟ لا خليني اطلب لكم الشرطة، شو مستحلين حالكم في اولاد بالبيت؟ ليش هيك حببتيني بالمي؟ فوتي فوتي نامي. اقعد. تعالي تعالي. اقعد. تعالي. اقعد، عاملك روح. ما تحكي لي هيك. انت ورفقاتك ما بتشربوا. بدك نقوم نمشي. لا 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 قوموا شوي، يا ريت تقوموا وتمشوا. ما تحكي لي هيك. عيب، لانه هذا الحكي عيب، هذا المسخره. بلا ما انت حاج تعملي حالك. مو عيب عليكم خلينا عم تسكروا ومدري شو؟ معلش. بعدين انت منين بتشرب؟ معلش. هذا اشكال اسمه حماد. Red Bull، Red Bull. حماد، معلش ما ترد عليها. معلش معلش ما ترد عليها، معصبة. فوتي نامي، فوتي نامي. ليش بخيتيني ليش بخيتيني بالمي؟ خلصنا عاد. ليش بخيتيني خلصنا عاد. قوم امشي يا احمد. عم مو طبيعيين، مو طبيعي انتوا شو ما بتستحوا من ولاد صغار بالبيت يا بنات؟ لا. شو عم تساووا اولادكم؟ وين قاعدين ماشي؟ وين قاعدين؟ بحياتك شفتي جوزك هيك مبسوطة؟ بس يا انتوا قاعدين عند عيلة بالمرة منطفيين، انتوا مشربينه على فكرة وما بشرب. ليش عم تغلطي؟ انا امجد بحياتي ما شرب. طلع بحياته. ليش عم تغلطي مع رفقاتي؟ ليش؟ ليش؟ تضرب انتوا رفقاتك؟ ها؟ ليش يعني اضرب انا رفقاتي؟ ليش؟ هيك لو محترمين البيت اللي انتوا فيه ما بتساووا هيك. انا برايي انه خلص كلها كاسة متة ما في مش شايفين. لا لا ليش تقعد؟ مش حالك وروح انت وياهم. مش شايفين غير متة. يلا كلوا حالكم الله معكم. قوموا حبايبي. يلا قوموا نروح نكفي السهرة. قوموا لا عاد ترجعوا لهون. ما قلت لكم ما عاد ترجعوا لهون. ما قلت لكم تعالوا لعندي، ليش تجيبوني لعندكم يا والله كنا سهرانين. احنا عندك ولا انت عنا؟ والله يا انت عنا يا نحن عندك. يلا خيال. السلام عليكم. وكنا ستة على النبعة. درجن درجن. اجت ربع السنة. شو؟ شو؟ صحيتوا صحيتوا ها؟ صحيتوا ها؟ طلع طلع. انا اول مرة بشوف هيك معصبة. لا وقفي وقفي. وقفي. ان شاء الله صحيتوا. الو صحيانين. ابشرك هي دقتني بالمي بالشرف. قولي هاي الكاميرا، قولي هاي الكاميرا هيك. قولي لها تشاو. قولي هاي يلا. يعني على اساس انه انا مو عارفه انه انت عم تساوي مقلب؟ لا كيف؟ اول شغله انه انا بس رنيت الجرس سمعت عم تقول هس هس مدري شو هيك. لا وين هس هس؟ هاي اول شغله. ثاني شغله هاي الكاميرا ما شفتها، بس في كاميرا ثانية انتم مخبيينها بالجهة الثانية انا شفتها. فانا بس كفو والله، كفو كفو كفو. يا هذا شو بده يروح؟ صراحة هيك عبيتينا على مي. شوف هلا فكرونا العالم عاملينها تحتنا. ليش انتوا ما عاملين تحتكم؟ هاي طلعوا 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 تشتشتني وتشتشت حالها. ليك يا شباب، بس بشرفي اكلتها والله العظيم. ايه لا تقولي لي والله اول مرة اشوفها لفرح. انا ما مصدق انك هي لما عرفت انه عم يصير فيها مقلب صارت لك انا بعرف. ايه قلعتنا. بعد ايش قلعتينا لك الله. لا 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 في شغله بالموضوع. حبايب كذاب، اكتبوا لك كذاب والله العظيم. اكتبوا اكتبوا التعليق على ردة فعلك. لا استنى استنى، اول ما فتت بلح حسيت الوضع جد. طب طلع بالكاميرا. اول ما فتت حسيت الوضع جد يعني. قلت عن جد يعني شو هاد؟ على فكرة بكره لازم تشتري حليب لسام. اكتبوا لها يا شباب. اكتبوا بالتعليق، انا بس دقيقة، اكتبوا بالتعليق اذا كانت ردة فعلها كلي مي، اذا كانت ردة فعلها قوية ولا كشف المقلب. لا بالاخير كشفته. لا تقولي لي لا كشفتي. ليش حممتينا بالمي؟ ما بعرف. تستاهل. هاي على طول كشفتها، طلعوا كلهم. راح. هاي كشفتيها ها؟ حبايب احمد، تعال احمد. شعراتي مي. حبايب احمد على فكرة كمان عنده قناة على اليوتيوب. نعم. و يعني بس البنات شو بدي لكم هيك؟ بس البنات لانه حبيبته نحن اكتشفناه. يعني هو ما مكتشف. بكره بينشهر. ايوه يا مثل غيره. شوفوا شوفوا ايه وبيعمل حاله هو طلع من الغيمه. صلي على النبي. هدي اللهم هدي صل روح. سيدنا محمد. يا شباب انا في شغله، انا امجد وفرح بعرفهم قبل ما كان في شيء اسمه يوتيوب. صح. مزبوط ولا لا؟ اي والله. هاي الشيء قبل ما، وكان كل يوم نسهر عن بعضنا، يعني مشان موضوع انه يوتيوب وما يوتيوب، نحن كل يوم نسهر عن بعضنا. صح. فهلا اجت قصة على كل الاحوال حبايب ننكت مع بعضنا مشان والله مرة ننكت. الصبايا، الصبايا بس للصبايا، هذا عنده حبيبي. ماشي؟ لا لا لا. فكلكم ادخلوا لعنده على قناة اليوتيوب، وحبيبته كثير بتغار والله، بتغار كثير. فوتوا لعنده وضايقوه بالتعليقات مشان حبيبته تقرا التعليقات. حبايب قناته رح تكون بالوصف تحت، فوتوا لعنده فجروها. ورح يصير ورح يصير ننزل كمان عنده شغلات حلوة. امجد كان معكم امجد والمدموزيل انسه فرح. علي الحلال مضيع عن جد. هذا يا جماعة شربان ولا مو شربان؟ هو مصيف رايح، انا من زمان رايح والله مصيف يا عالم. هذا على الحليب فتلت معه بقى، تخيلوا انتم. هذا من غير حليب فاتله معه، شلون مع حليب يعني؟ عوض على الله يعني. اهله اذا عم تشوفوا، اذا عم تشوفونا سامحونا فيه للصبي. صحيح تشتشتنا بالمي وكذبت انه خليك تكتبوا بالتعليقات اذا كانت عن جد. اعطونا رايكم، اعطونا ايه عن جد، اعطونا رايكم اذا فعلا كشفت المقلب او لا. وخلي جبننا منشفة لاني حممتنا. شوفوا لي كرش امجد الرايح. حبايب حطوا هذا الفيديو، فجروه فجروه لايكات، وحطوا عليه كثير لايكات وشيروه، واذا اول مرة بتشوفونا اشتركوا بالقناة وفعلوا زر التنبيهات، ونشوفكم بالفيديو الجاي. ضلوا بالف خير. سلام. سلام. مين يمسح؟ الارض. ما دخلني شغلتك هاي، انت ست البيت. بس لو مالك مع بيت هاي هويتي. لا بس هويتي هويتك. ما